احنا مأمورين بالتمسك بالكتاب والعترة. أظن حضرتك شيعي، صحيح؟ نعم. قول لي يا سيدنا، هو أنت ليك الحق تاخد مني الخبز؟ كف عن هذا يا جابر حتى لا تضل لا تضل لا تضل لا تضل. هو انتوا فعلا متمسكين بالعترة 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 بالعترة؟ مين من العترة كان بيضرب ظهره بالزناجيل؟ مين من العترة كان بيضرب رأسه ويطبل رأسه بالسيوف؟ قد أغواك هذا الناصبي الخبيث. مين من العترة كان بيلطم يا أستاذ جابر؟ جابر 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 جابر. اسمع يا جابر، من ركب سفينة آل البيت لا ينبغي له أن يسأل مثل هذه الأسئلة. سفينة من غير قائد ومن غير دليل تبقى سفينة غرقانة. بل أنت هالك.